السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم يا اخواني؟ كيف؟ ان شاء الله بخير. جيناكم مقطع جديد، لازم توصلوا عن 10 like، ما بدنا نغلبكم شباب، 10 like. بتعرفوا شو؟ والله 10 like العالم بيجيبوها، بس انتم ما بتقدروا. شباب جيبوا المشتركين، اشتركوا بالقناة أمانة يا شباب، والله العظيم المشتركين عم ينخفضوا ما عم يزيدوا. طبعا صار زمان ما زاد المشتركين، والله كنت بحكي لكم، بس انتو بس اضغطوا على زر الاشتراك بس. المشاهدين كلهم ما عم يحطوا like واشتراك كلهم، والله العظيم. أنا لما بجيب المقطع اللي عندي 1000 مشاهدة، ما حدا والله العظيم ما حدا بيحط لي like ولا شيء، ما بيجيب 10 like هيك يا اخوان. بس ليش هالظلم؟ عاملكم شيء؟ لا اخواتي، عن جد والله ما جاي انا استفزكم يا شباب، انتو احلى متابعين بالدنيا والله. لو لا تضغطوا لي على ال like والاشتراك، بس المهم انتو متابعين، بحبكم لو شو ما صار. شباب فكرتوني انا معتزل يا شباب، بس انا بحياتي ما راح اعتزل ان شاء الله. شباب شباب اضغطوا على زر الاشتراكات واللايكات، اهم شيء، اهم شيء عم قلكم انا. ان شاء الله بهاليومين او بهالشهر تجيبوا لنا 1000 مشترك، يعني ما باقي لنا كتير لل1000 مشترك. ادخلوا على صفحة الخال، والله العظيم صاير 14,000 سابقني، صاير ما شاء الله، صاير بآخرة الدنيا، ما بدي أحكي بآخرة الدنيا، بس لو أنا كنت سابقه قسما بالله كنت سابقه لخاله كتير كتير. أنا كنت بدي أحكي لكم يا شباب عن البلاوات وهيك، بس فزعت، فزعت بقى فيني عم انشر. خلينا ننشر.